بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم شهيوات ناديه. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. اليوم حضرت لكم حريشات كيجيو رائعين بعصير الليمون والكوك، كيجيو لذاذ بزاف، مفندين في الكوك نيت والكاوكاو، كيجيو رائعين لذاذين بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. نبداو بسم الله على بركة الله. عندنا واحد البيضة غنضيفو عليها نص كاس ديال سنيده، سكر سنيده، ونضيفو عليها واحد ال sachet ديال سكر الفاني، نخلط هاد المكونات. نخلطوه مزيان حتى يذوب لينا داك السكر. نضيف واحد القبيصه ديال الملح، صافي نخلطو مزيان. نضيفو نص كاس ديال الزيت، زيت نباتيه، صافي نخلطو الكل جيدا. نضيفو عليها واحد المعلقة ديال الكوك، معلقه كبيرة ديال الكوك، نضيفو واحد كاس ديال عصير الليمون، صافي نخلطو جيدا. ممكن تعويض عصير الليمون بالحليب او اللبن اللي توفر لكم، او رايبي، اي عصير عندكم ممكن تعوضوا به. ثم غنضيفو كاس ديال الدقيق، نخلطو. عندي هنا جوج كيسان ديال السميده ديال الحرشه، سميده رقيقه. نضيف الكاس الاول، نضيف عليه واحد الخماره من فئة 8 غرام، صافي ونخلط الكل. نضيف الكاس الثاني، صافي. دابا غادي نغطي الخليط ديالي ونتركو واحد 10 ديال الدقائق وعاد نرجعو باش نكملو التحضير ديالو. صافي دابا من بعد ما خليناها 10 دقائق ها هي تشربات لينا كما كتشوفوا. دابا غادي نضيف ليها معلقه ديال ال vermicelle او الشوكولاتة الشعرية، صافي ونخلط مزيان. غادي نضيف ليه واحد المعلقة ديال السميده، كانت لي باقا شي شويه، خاصها السميده، ضفت لها جوج معالق ونخلطهم مزيان، حيت على حساب السميده كاين السميده اللي كتشرب وكاين اللي ما كتشربش. كانت كتشرب راه جوج كيسان كافيين، الا ما كانتش كتشرب ممكن تزيدوا. كما كتشوفوا عندي هنايا السميده، وعندي الكاوكاو اللي هرمشته هكا، وعندي الكوكو. غادي نخلط هاد المكونات باش غادي نفند فيهم هاد الحريشات ديالنا. صافي نخلطوهم هكا مزيان. دابا غادي ندهنو يدينا شوية ديال المزهر بحال هذا الشكل باش ما تلتصقش لينا في اليدين. صافي وناخذ شوية ديال العجين، صافي نكوروها على هذا الشكل هذا. صافي ونفندوها في هذا الكاوكاو على هذا الشكل. صافي ونحطوها في اللاطه. صافي وغادي نستعمل هكا. صافي نكوروها هكا على هذا الشكل ونفندوها بالكاوكاو. صافي نحطوها في اللاطه. صافي غنستمر هكا تنكملهم كاملين ونتلاقاو. صافي كما كتشوفوا راني ساليت دابا التكراس ديال او التكوار ديال الحريشات ديالنا. راني باعتهم كما كتشوفوا، لحقاش راه باقيين غادي يتنفخوا باش ما يتلاصقوش لينا. راني درت جوج طاوات كما كتشوفوا، راه كمية كبيرة خرجت ليا فيهم. المهم دابا غادي ندخلهم الفران، راني شاعلاه من قبل راه هو كيسخن. غادي ندخلهم، غادي نشعل عليهم من الفوق حتى يتشقوا ليا من الفوق، وعاد غادي نهبطهم من التحت. المهم حتى يطيبوا نتلاقاو. كما كتشوفوا الحريشات ديالنا ها هما جاو على هذا الشكل، كما كتشوفوا جاو مشققين، جاو رائعين لذاذين بزاف، مع عصير ديال الليمون مع الكوك مع الكاوكاو، كيعطيو واحد اللذة رائعة. كما كتشوفوا من الداخل، شوفوهم من الداخل كيفاش جاو لذاذ روعه روعه. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش علينا ب les likes وب les commentaires، واللي اول مرة غيشوف القناة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. والى اللقاء مع شواء اخرى من شوات ناديه.